قصة الشهيد النقيب حارث السوداني. اسمه حارث عبد العالي محمد السوداني، من مواليد 1979، من أهالي بغداد مدينة الصدر، متزوج ولديه ولد وابنتين. كان منتسبا في وكالة استخبارات خلية الصقور، انضم في بداية شهر الرابع سنة 2014. كما صنف حارث السوداني من أعظم جواسيس العالم، ومن شدة فطنته وذكائه في بداية مواجهة داعش الملعون سعى حارث السوداني اختراق التنظيم، حيث أخذ 3 أشهر يتواصل معهم خلال مواقع التواصل. وحيث كان داعش الإرهابي هو تنظيم عقائدي، أخذ يحفظ القرآن والأحاديث والأناشيد الخاصة بهم. فبعد 3 أشهر استطاع من خلال ذلك أن ينال ثقتهم وكسبها. فبعد انضمام حارث إلى التنظيم الداعش، أصبح معتمد وقائد للسيارة المفخخة والانتحاريين، مما أعطى المعلومات للدولة الذي أنقذ الآلاف، وذلك من خلال إفشال ما يقارب 30 هجوم عسكري و18 عملية انتحارية وغيرها. فما ساعده في ذلك هو أبو زكريا، حيث كان أبو زكريا هو المسؤول عن نقل الأموال إلى عوائل التنظيم، فأخذ منه حارث السوداني صديقا وزميلا حتى نال الشهادة معا.